فكرة بسيطة وغير مكلفة بهذا البلاطو او الفراقه من عند اكسيون، تقدروا تزينوا بها الطبيله ديالكم ديال النهار ديال العيد او تفرحوا بها الاحباب. انا اختاريت الشوكولا، des M&M's، ال nougat والكراميل، وتقدروا تعمروهم بالحلويات التقليدية اللي كنقادو في الدار، بالتمر، بالفواكه الجافه، ولا des sablés يكونوا مالحين. هذه كتبقى مجرد فكرة وانتوما بدعوا فيها كيف ما بغيتو. غلفت الفراقات غير بال film alimentaire حيت جاني ساهل، sinon استعملوا ال rouleau ديال التغليف اللي كيتباع عند اكسيون. حتى الشريط الذهبي اللي استعملته في التزيين خديته من اكسيون. هذا هو الشكل النهائي. قولوا لي كيفاش جاتكم الفكره. بسيطة بزاف وسهله، والاهم من هذا الشيء كامل كتكون رخيصه. عيد مبارك سعيد وما تنساونيش ب like.